اللي قلت انايا، دابا حنايا في واحد الطرف اللي تنتعرفوا. دابا انا جيت، انا مغربي، تزدت هنايا، كبرت هنايا، ومشيت مشيت مشيت لعبت la carrière ديالي في الخارج، وكما تنقولوا خديت les études ديالي في الخارج وجيت لهنايا. ولكن كان عندي ديما واحد الهدف، هدف بيني وبين الله، في هذا تحدي. هذاك الشيء علاش خرجت، باش انه نجي لهنايا نضيف شي اضافه للكرة المغربيه. بعدا من المسائل، هذاك الشيء علاش قلت لك في التعارف، من المسائل، هذاك الشيء توفيق من الله هذا، ولكن انا تنقول لك هي النية ديالي، انه طريقه اللعب، الاداء، النتيجة اهم حاجه. النتيجة اهم حاجه، تنقولها، ماشي تنقول لك نجم، ولكن الاداء حتى هو مهم. علاش؟ لان الا تركزي على النتيجة le court terme، تنقولها المدى القصير، تقدر تربح، ولكن من بعد فاش تدخل des compétitions كبار، الا ما كانش الاداء، لان انا تنتيق واحد 100% بان الكره هي اللي تتربح. بغينا نديو les coupes، بغينا نديو هذا، حتى على المستوى تاع international، خاص يكون عندنا واحد l'identité. حنا مغاربة تنموتوا على الكره، عندنا les talents، عندنا، خاصها تكون واحد الهوية اللي تكون باينه. هذيك انا اللي تنسعى ان شاء الله نديرها في الفريق ديالي. ثانيا، على قضية الواجهات، خاصك تركز على جميع الواجهات، خاصك تركز على جميع، ما يمكنش تقول انا priorité ديالي هي ال Champions League ولا هذا. حنا اي championnat دخلنا ليها، اي كاس، تنطمعوا بانه ناخذوا هذاك اللقب. مع الوقت غادي يبان لنا شنو ال priorité. مع الوقت ها غادي كاين ال championnat، كاين كاس، غادي نشوفوا شكون هو اللي اقرب. الى نقدروا نديو كلشي، نقدروا نديو كلشي، ولكن انا في وسط المسار، اذا صراو الله يحفظ les blessures، صراو des scénarios، راه غادي تركز على المسالة اللي اهم، غادي تركز على المسالة اللي اهم. ولكن بالنسبة لينا حنايا باقي عندنا ال groupe كبير، باقي عندنا les joueurs، غادي نحاولوا نتقاتلوا على جميع اللي جا قدامنا، وتنتمناو ان شاء الله نتوفقوا في اكثر ما يمكن. خالد.